اوف، خلص هبط. لا، وتقدم الازدهار دائما. كل عام وانتم بخير وسنة مليئة بالحب والخير. احب اهني الشعب العراقي ورواد زبائن مطعم مادو بهذه المناسبة الكريمه، ويا ربي كل سنة واحنا سوا. كل عام وهم بألف ألف خير، والشعب العراقي بألف ألف خير. كل عام واداره مادو وكادر مادو بالف خير، ونتمنى لهم الموفقيه والنجاح. كل عام وكادر مادو، ادارة مادو بألف ألف خير، وان شاء الله من نجاح كبير الى نجاح اكبر. اكثر الاماكن اللي ارتاحيت بها، الكادر محترم ومحترف يليق بهذا المكان. والله هاي أنا عندي أكثر من تجربة بأكثر من مطعم، بس هنا حسيت هنا مو عمال مطعم، احنا هناك كعائلة، حسيت نفسي انه فرد من هذا المطعم أنا. تشتغل بمحبة، ما تحس انك انت تشتغل يعني عند احد، تحس حالك كانك تشتغل بمكانك الخاص. الادارة الصراحة تعاملها راقي كلش، يعني اسلوب، ادب، احترام. أتمنى الموفقية لإدارة المطعم، سواء عم أبو هدى، أتمنى لهم الموفقية والنجاح، وإن شاء الله سلسلة مطاعم مادو. نعد ضيوفنا الكرام بانه نهتم باصغر التفاصيل ونكون دائما عند حسن ظنكم من خلال تلبية طلباتكم بصحون جديدة بالبوفيه الصباحي، بالصحون اليوميه، املين انه السنة الجاية تكون سنة خير علينا وعليكم ان شاء الله.